الكابتن حسين السهيل. حسين السهيل راجل طلع اول حاجه قالها عن طريق الرسائل الواتساب مع الصديق ناصر بشير. نعم. قال لك استغفر الله العظيم على اللي بيحصل، ولا هنسمح ده في الجزيره، ولا عمر الجزيره كان كده. فانت كابتن خالد انت عايز توصل ليه؟ انا نفسي بس نعرف. كابتن خالد من شهر هو كابتن خالد من هنا. انا في اغنيه انا بشكر منى عدل القيعي الكاتبه الشاعره المعروفه وخالد عصام اللي قال لك مصر يا مصر انت بتعمليها ازاي؟ يا كابتن خالد انت بتعملها ازاي؟ عبد الله السعيد اقوى ولا 41 سنه؟ الكابتن الخطيب قال لهنا بريده ولا ما قالش؟ عموته ضرب ولا ما ضربش؟ والله انا كابتن خالد احترت معاه وانا هكتفي بكده. ليه؟ لا. عشان عارف اللي هو صديق عزيز يعني. لا خالد الغندور شخصيه بس اللي بيعمله ده فيه فتن. لا اعوذ بالله. لا ما هو انا دلوقتي هذا رايه كابتن، هل جمهور رايه ويقول عن رايه. هل جمهور المغرب يعني ليه تطلعات مع حسين عموته هيسمح بالكلام ده؟ يسمح اللي ممكن عنده معلومات كابتن. ما هو الراجل نفى بتاع الجزيره خلاص. فانا ارجو اللي هو يتحرك. بالعكس نتمنى لهم ان شاء الله التوفيق الكابتن خالد الغندور، وكذلك السيد عموته مدرب فريق الاهلي المصري. ممكن يقول حاجات كابتن الغندور خالد الغندور ما توفق فيها، ممكن عبد الله الكعبي يقول حاجات ما توفق فيها، عادي في كرة القدم. ولكن اعتقد يعني خالد الغندور علاقته طيبة مع عموته او حتى مع الجمهور المغربي حسب معلوماتي يعني. اتمنى لهم ان شاء الله التوفيق، وكذلك للسيد عموته. عندك اضافة ابو خليفة ولا نسألك؟ عبد الله لا شك بان احنا كلنا نتفق بان كابتن عموته يعني كمدرب شخصية حازمة. نعم. وشديد في التعامل مع اللاعبين، ما عنده تسيب، ما عنده هذا. لعل هذا كان يمكن اللي تسبب في هذا. بعدين ما في نادي يقول أن عندي مشاكل في غرفة الملابس وعندي استوت. حتى لما حصلت مشكلة في غرفة ملابس نادي الأهلي وحصلت إصابات قالوا أن اللاعب طاح في الحمام. فالكلام هذا يطلع يعني قد يكون مثل ما ذكرت أنت أن خالد الغندور عنده بعض المعلومات بنى عليها رأيه هذا والتغريدة هذه. قد تكون هذه المعلومات صحيحة أو غير صحيحة، مؤكدة أو غير مؤكدة، هذا شيء. لكن ما في نادي يجي يقول لك أنا عندي مثلا مشكلة حدثت أو خناقة حصلت في غرفة الملابس واثنين ضربوا بعض. أكيد راح يكون في نفي، وأعطينا بعض الأمثلة على هذا الموضوع. لكن شخصية حازمة وشديد في التعامل مع اللاعبين ويفرض رايه وسيطرته، وهذا لا شك بأنه يجعل غرفة الملابس أكثر انضباطية. وهذا اللي يحتاجه الآن نادي الأهلي، لأنه في السنة الماضية يمكن حصل بعض التفلت في غرفة الملابس شفنا، وهذا أدى إلى النتائج اللي شفناها في الموسم الماضي. نعم. طيب نتكلم مشاهدين الكرام كذلك عن مباراة الأهلي المصري مع برشلونة. هم دافعين حاجة الأهلي لبرشلونة ولا مباراة عادية؟ الأهلي واخد 180,000. الأهلي واخد ولا برشلونة؟ لا الأهلي واخد وليها قصة. ده واخد 180,000 يورو بالإضافة للبث. الأهلي عمل له مبلغ داخل في 2 مليون يورو من قصة برشلونة دي يعني. لكن في الأول والآخر عبد الله لو احنا عايزين نتكلم على المباراة كحدث، وأول نادي عربي بيتهيألي النادي الأهلي هيلاعب فريق برشلونة، دي رقم واحد. رقم 2 البطولة ذات نفسها بتاعت خوان جمبر، وساعات بيقولوا غمبر، ليها دلالتها وليها الشو بتاعها. أول حاجة ده المؤسس الرئيسي لنادي برشلونة سنة 1899، لأن أنا قريت يا عبد الله في الموضوع ده وبحثت شوية يعني. فبيعملوا له البطولة دي كل سنة من سنة 66. لكن مش بيختاروا اي فريق عبد الله يعني. البطوله دي مش بيختاروا اي فريق، بيعملوا فيها تقديم الصفقات، بيعملوا فيها كل حاجه لتكريم لاسطورتهم القديمه اللي باسمه لو مثلا عبد الله شفت على سبيل المثال اختاروا مثلا الميلان سنه 2010 عشان روندينو كان نجم من نجوم برشلونه وانتقل للميلان. 2013 خدوا سانتوس في البطوله دي عشان خاطر نيمار. في سنة من السنين نادي اسمه شابي كونسي 2017 ده الطيارة وقعت بيهم فكرموهم فلعبوا في 2017. نعم السنة صحيح. اللي فاتت جابوا كومو عشان سيرجيو روبرتو اللي انتقل ليهم يعني من
من كومو الايطالي سنه 2025. النهارده لما تيجي النادي الاهلي بيلعب مع برشلونه ده حدث مش طبيعي. النادي الاهلي بيجي في البطوله اللي هي معتمده واللي هي تاريخيه، دي حدث مش طبيعي. النادي الاهلي لما كمان يكون في تقديم الصفقات النهارده اللي هنشوفها النهارده بالليل ان شاء الله، ده برضه حدث مش طبيعي. بالاضافه عبد الله هو تكريم وتكليل لجهود قطاع الناشئين في النادي الاهلي بوجود حمزه عبد الكريم اللي الناس كلها شككت فيه، اصبح هو الوحيد الناشئ الوحيد من ضمن 15 ناشئ طلعوا لبرشلونه، ما اختارش غيره وكرم ده وكلل جهوده. اللي هو جاب جون في المباراه الاخيره وجونين قبلها، لدرجه اللي هو جاب جون نزل في الدقيقه 47 الماتش اللي فات يا عبد الله، جاب جون في الدقيقه 48. نعم نعم. فده تكريم مكسب لحمزه صراحة. عبد الكريم. طيب وانا شايف الاختيار ناديين كبار